طب مين بيديك عيديه اكتر واحد في قلب العيله؟ صراحة الصراحه خالي. خالك بيديك كام بقى؟ 200. 200 لوحدك ولا تقسمهم مع حد؟ لا لوحدي. لوحدك؟ يعني هو اكتر واحد بيديك خالك؟ اه. مفيش حد تاني بيديك خالص؟ لا عيلتي بقى كلها. بس بتضحك عليك بقى، بتدي لك كام؟ تيتا بتديني 100 وساعات اللي بتجي 150 وساعات اللي بيديني قد خالي. انت بقى بتاخد الفلوس دي بتعمل ايه بقى؟ بتاخدها ليك ولا بابا وماما بيحوشوها لك؟ لا ماما بتاخدها. لا ماما بتاخدها. تاخدها؟ بتعمل بيها ايه؟ بتحوشها لك ولا بتاخدها لها خالص؟ لا بتاخدها ليه؟ لا خالص؟ عشان انت كده بقى مش فرحان بالعيد؟ اه. طب احنا عايزين نوصل رساله لماما بعد اذنك. اسمك ايه؟ احمد. احمد. فلوس احمد بعد اذنك، هو انت عاوزها ولا نسيبها لها؟ لا عايزها. عايزها؟ بعد اذنك يا ماما احمد، احنا عايزين فلوس احمد، انا احمد مش فرحان بالعيد.